السلام عليكم لي شاف. اليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد لو غاتو سميتو غاتو سوبتيل اللي فيه 3 ديال لي زيتاب. اول حاجه ان بسكوي شوكولا الترا مويلو. لا دوزيام ايتاب هي اون جولي دو بون فيرت و لا تروازيام ايتاب اون شوكولا اولي. ديما كيف ما العاده اول حاجه كنبداو بها في الكاطو هو لو بسكوي. بالنسبه للبسكوي الترا مويلو غنحتاجو لا بات داموند، le beurre, les jaunes d'œufs, purée de noix de coco ou les blancs, sucre, sel, poudre de cacao Egbel ou chocolat noir 55% Egbel. Donc اول حاجه كنبداو بها هي لا بات داموند مع الزبده. كنديروها تخدم مزيان. كنخدموهم في لافوي ماشي بالفوي. لا بات داموند كتكون شويه دافيه باش تطلق لينا مع الزبده. نخدموهم شويه بشويه، من بعد كنبقاو نزيدو بشويه بشويه لي جون دو. ديما كنزيدو لي جون بشويه بشويه حتى كيتميلونجاو على خاطرهم، حتى الاخر نزيدو لا بيغي ديال لي نوا دو كوكو ونخليوها تدور واحد 10 دقائق باش يتخلطوا لي زانغريديون كاملين مزيان. عاد نكملوا لا بريباراسيون كامله. دابا نزيدوا لا بيغي ديال نوا دو كوكو ونخليوها تدور لمده 10 دقائق. ابخي نبداو في المونتاج ديال البلون مع السكر، ومن بعد نكملوا لا بريباراسيون كامله. دونك البروميير ميلونج ديالنا هو وجد اللي هو لا بات داموند والزبده ولي جون و لا بيوري ديال النوا دو كوكو. انا اون باراليل مونطيت هذوك لي بلون اللي بقاو عندنا اللي كانوا ديال لاباراي، مونطيتهم لي بلون والسكر عادي. غناخذوا اون بارتي منهم غنخلطوها مع الشوكولا نوار 55 غتكون دايبه. نزيدوا عليهم لا بودر دو كاكاو اكبل. نخلطوا لو ميلونج مزيان. ونعاودوا نرجعوا على لي بلون ميلونجيو، ونزيدوا على لاباراي الاولانيه اللي هي لا بات داموند و لي جون دوف و السكر. ميلونجيو ديما بشويه بشويه. البسكوي ديالنا هو واجد كما كتشوفوا على تيكستور ديالو لا كولور. دونك كيبقى دابا غنيطاليو فوق لا بلاك ديالنا وندخلوا الفران لمده 15 دقيقه درجه الحراره 160 درجه. دونك كنخلو لا توتاليتي ديال لاماس اللي عندنا كامله وكنيطاليو كلشي. ما تكونش غليظه بزاف وما تكونش رقيقه بزاف. البسكوي ديالنا هو وجد، ندخلوه للفران يطيب وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لا جولي دو بون فيرت. بالنسبه لا دوزيام ايطاب في هاد لو غاتو اللي هي لا جولي دو بون فيرت غنحتاجو اول حاجه تفاح على 2 خطرات، لا بيغي دو بون، سكر سمول، الماء جيلاتين وشويه ديال القرفه. اول حاجه كناخذوا اون كونتيتي من التفاح هي اللي كنطيبوها. كنطيبوها مع شويه ديال القرفه. ولا كونتيتي الثانيه ديال التفاح اللي غتبقى عندنا غنخليوها خضراء باش يبقى عندنا داك لو كوتي كروستيون في لو غاتو. ملي كتقطع الكاطو تقطع واحد الجهه ديال التفاح شويه طيب وشويه خضر رطب. دونك اون فوا كيطيب التفاح ديالنا كنديباراسيوه نخليوه دو كوتي. ناخذ اون اوتر كاسرول هي اللي غنديرو فيها لو ميلونج الاخر. نزيدو داك التفاح الثاني اللي بقى عندنا. نزيدو لا ماس جيلاتين. هاكا نشوفيو غا شويه يسخن شويه نحيدهم فوق العافيه. فوالا جولي ديالنا وجدات. دونك هاهي وجدات. من بعد كنميلونجيو داك التفاح اللي طيبنا مع القرفه.
لا جولي ديالنا دابا هي وجدات. ندوزو ليطاب اللي موراها اللي هو غنشوفو البسكوي ديالنا اللي وجد، ونديرو مع هاد لا جولي بون فيغت باش نديرو كوم انسير في وسط لو غاطو ديالنا اللي هي لا موس شوكولا اولي. من بعد ما وجدنا البسكوي و لا جولي دو بون فيغت، البسكوي ديالنا هو على هاد الشكل. قطعتو انايا بهاد لومبورت بياس اللي غيجيني كوم انسير في الكاطو، ودرت السيركل ديالي وغنعمرو شويه بهاد لا جولي من الوسط ديالو. غنعمروش كامل على مواتي، وندخلوها للسورجال حتى هي تشد في راسها، ونبداو في ليطاب الثالثه اللي هي لا موس شوكولا اولي. ليطاب الثالثه في هذا الكاطو اللي هي موس شوكولا اولي اللي غنحتاج نخدموها كوم اون كريم اونغليز. غنحتاجو فيها لا كريم والحليب، لي جون دو، سكر سمول، شوكولا بيستوبيل اكبيل اولي، و لا كريم فويتي. دونك اول حاجه كنديرو ديما في لا كريم اونغليز اللي هي الحليب ولا كريم ايفوليسيون، en même temps mélanger les jaunes مع sucre semoule. Donc une fois كيغلى الحليب ولا كريم غنخلطو شويه عاوتاني ونقصو ونديرو اون كويسون عاوتاني على ناب اللي هي اون كويسون ا 85 دوغري. اون فوا كطيب كنخويوها ديريكتومون على شوكولا بيستوبيل. دونك هنا لافونتاج ديال لي بيستول فاش كنخدمو بهم كيساهلين في الذوبان. دونك اون فوا كتخوي عليهم شي حاجه سخونه كيذوبوا دغيا، ما كيبقاوش بحال لي طابليت ولا دي مورسو كبار. دونك كيما شفتوا ها هو دابا داب الشوكولا اولي كامل مع لا كريم اونغليز. غنخليوه يبرد حتى هو، كتوصل لا طومبيراتور ديالو واحد 10 حتى 15 دوغري، ونمونطيو لا كريم ولا موس ديالنا واجده. دونك ملي وجدات لا كريم اونغليز ديالنا بالشوكولا اولي درناها تبرد دابا، نتسناوها تبرد و ميم طون غنمونطيو حنايا لا كريم ديالنا، ما نمونطيوهاش بزاف غتكون فويتي، ونبداو في لو ميلونج ديال لا موس شوكولا اولي. لا كريم اونغليز شوكولا اولي ديالنا هي واجده، لا كريم مونطي كاينه. دابا غنبداو في لو ميلونج. غناخذ اون باسين كبيره باش نميلونجي على خاطري. لا كريم كما كتشوفوا على التكستور ديالها، ما نميلونجيش كلشي دقه واحده ديال لا كريم، شويه بشويه حيت تميلونج لي زانغريديون كاملين مزيان. دونك لا تيكستور ديال لا موس كتكون مطلوقه بحال هكا، كتكون بحال هكا لا تيكستور. دابا غنجيبو لو مول اللي غنخدمو فيه المونطاج ديالنا. انا اختاريت هاد لو مول هذا داير سيركولير، دونك غادي نخوي لا مواتي ديال لا موس. دونك ملي عمرنا لو مول ديالنا لا مواتي ديالو بلا موس شوكولا اولي، والانسير ديالنا اللي واجد دابا اللي فيه لا جولي دو بون فيغت والبسكوي الترا مويلو شوكولا هو اللي غيكون انسير وسط. كنحطوه بحال هكا، كنابويو شويه باش كنطلعو لا موس في لي بور، وكنعاودو نسدو بلا موس وشوكولا اولي. دونك الكاطو ديالنا دابا هو واجد، ندخلو للسورجال يشد في راسو وندوزو لا بارتي ديكوراسيون. الكاطو ديالنا ها هو وجد، خرجناه من السورجال كما كتشوفوا الشكل ديالو هو هذا. انا وجدت اون صوص بيستولي بالشوكولا نوار 72% اكبال و لو بور دو كاكاو. هاد لا صوص هي 50% ديال لو بور دو كاكاو و 50% ديال لو شوكولا، هي باش غنبولفيريزي هاد لو كاطو ديالي. دونك من بعد ما ضربنا لو كاطو ديالنا بيستولي، هادو دي روبون شوكولا وجدتهم اللي غنديرهم في لو تور ديالو. هادي اون بتيت ديكوراسيون بالتفاح غنديروها في لو سونتر ديال الكاطو، وشويه ديال ناباج من الفوق باش تعطينا لا بريونس للتفاح. ونتمنى يكون عجبكم الكاطو وبصحه وراحه.